شفتوا الشركات الوحشة ابتدوا يغلوا في سعر المنتج بتاعهم بعد ما تعرفوا. تخيلوا بقى ان الشركات دي مش وحشة واللي عملوه ده هو الصح. بلاش احنا بس نظرية المؤامرة دي. تعالوا اقولكم، تخيلوا ان انا فتحت مشروع وبقيت بصنع الليب جلوس ده. هو بيكلفني الماتيريالز بتاعته، البيز، الكالرز، الفيتامينز اللي بحطها، التيوب اللي بستخدمه، ويعني شوية سبونسرد اد كده بعمله. دي التكلفة اللي بتقع عليا. انا بيطلب مني يوميا 10 اوردرات، وانا الكباستي بتاعي اللي اقدر اعمله هم ال10 اوردرات. ما اقدرش اعمل زيادة عن كده علشان وقتي وعشان حاجات تانية كتير. طيب تخيلوا ان انا فجأة ربنا كرمني وبقى بيطلب مني في اليوم 100 قطعة. انا هعمل ايه الاوبشنز اللي عندي علشان ما يحصلش اوفرلاب والناس ما تخش تشتمني في الدي امز وتقولي الاوردرز بتاعتي فين؟ الاوبشن الاولاني ان انا هجيب حد يساعدني يشتغل معايا ويعمل اوردرات، والحد انا هضطر اديله راتب، فبالتالي هضطر ازود السعر. الاوبشن التاني ان انا ممكن اجيب تول تساعدني، والتول دي اكيد غالية برضو، هضطر ان انا ازود السعر. الاوبشن التالت بقى ان انا اصلا ازود السعر، فهيبتدي يطلب مني اوردرز اقل، وبدل ما انا كنت بكسب في ال10 قطع دول 100 جنيه، انا هبيع نفس ال10 قطع دول بس هكسب فيهم 150 جنيه، فانا كده برضو كسبانه. الكلام ده بينطبق على كل البيزنس، من اول السمول بيزنس زي السكين كير برودكت او البيزنس اللي ليه علاقه بالهدوم والحاجات الصغيره لحد العربيات. فاللي بيزود السعر ده ما بيزودهوش عشان هو عايز يكسب اكتر وعلشان هو طماع، انما علشان يقدر يقدم لك نفس البرودكت بنفس الكواليتي غير ما يحصل اوفرلاب ويبقى الناس عايزه المنتج ومش لاقيينه عشان هو مش قادر يلحق على الطلبيات. بلاش نظريه المؤامره.